السلام عليكم البنات، واش راكم؟ نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوقت اللي يلحقكم الفيديو ما زلنا يعني مع العطلة الصيفية والأجواء الصيفية والبحر. يعني كما قلت لكم يعني هاد الفيديوهات راهم شوية retard، mais حبيت نحطهم لكم هكذا البنات، يعني ماشي باش تدو فكرة، يعني كل وحدة تدي معاها للبحر واش تحب وواش راهي قادرة. لهنا بالنسبة لهاد التبحيرة البنات، يعني كانت آخر تبحيرة لصيف 2024، وكانت مع la famille ديالي، يعني بنات عمتي، بنت عمي، يعني رحنا كامل en famille الله يبارك. وكي نقولوا نروحوا للبحر en famille ما كان ni نظام ni عمار بوزوار. voilà، لهنايا البنات كنت انايا وسهام يعني كنا وجدنا في الدار. اما بالنسبة لاختي وبنات عمتي وبنت عمي و les autres كانوا شراو من برا. بالنسبة لي انا البنات كنت شريت لهم les escalopes، قليتهم من تحت، راني كنت درت les frites ومن بعد درت les escalopes وزدت درت les frites من الفوق في هذه la porte-manger. زدت ديت لهم الخبز بطبيعة الحال. هنايا كنت طيبت لاتاي، les oreillettes، كنت غلي تاني البيض، هذا الانايس، الفرماج والكاشير. وتاني واش ديت معايا؟ ديت معايا الكاطو، كاس بطبيعة الحال، مغرف، يعني راكو على بالكم. وديت معايا les gobelets وهذا تشيبو يا البنات ادمان هذا العصير بطبيعة الحال، الماء في la glacière. وجينا مقلعين، وكي نقولوا البحر مع ma famille نقولوا في الكار، روحوا كاع بحنا بولادنا الله يبارك ربي يحفظهم. هنا البنات كي لحقنا البحر، لو كان نقول لكم هذا البحر شحال هايل يا البنات. بالنسبة اللي عندها دراري يعني تروح له وما تخافوش. هذا البحر تاع شاطئ الرغايه يعني ماشي كاع غارق، ما تعرفيش تعومي يعني ما تخافيش على ولادك. قلت لك يبعدوا vraiment وماشي غارق. انا اول مرة نروح له وعجبني vraiment، وكان البحر نظيف كيما راكم تشوفوا وبارد. دوك ما نعرف لا برد البحر vraiment هاد الدرجة ولا ما على باليش، يعني vraiment بارد هذا البحر. لهنا شوفوا البنات بالنسبة لهذا الترند كان دارتو ريتاج انفال واسيل، يعني كانوا داروا حاله ب les trends في هذاك النهار، يعني كانوا يصوروا مع بعضهم هما يعني انتاج بعضهم ربي يحفظهم. ومن هذه المناسبة ان شاء الله ربي ينجح الريتاج وان شاء الله تفرحنا بال BEM ان شاء الله وتجيبوا باعلى معدل. بالنسبة للفطور كما قلت لكم كي نروحوا en famille هامات خطاطف وهذيك هي بنتها، يعني واحدة تقول لك اعطيني ساندويتش، وكانوا هما شراو des pizzas وشراو sandwich frites omelette. انا كنت درت لهم هذوك les sandwichs تما وكلينا كاع ensemble الله يبارك، طاحت فيه البركة. même سهام كانت طيبت، يعني طيبت الخبز، طيبت لهم les escalopes مع les frites omelette، يعني كلينا كامل في رحبه. بالنسبة لاتاي البنات كما قلت لكم انا كنت طيبت معايا وزدنا شرينا، و finalement داك اللي طيبته يعني كان بزاف بزاف بنين وجاي حلو. هنايا كما قلت لكم ما جاياش كيفاش البحر بلا les beignets و les donuts. كانت يعني اياد واسيل لهنايا مع انفال كنا شريت لهم les donuts و les beignets. وهنا كما قلت لكم يعني جوزنا journée روعه. شوفوا البحر هو صح راحة نفسية و calme، mais من داك هكذا تحبوا هذاك ال mouvement، هذيك اللمة، تتفكري الصغر تاعك كيفاش كنا نروحوا. يعني كي نروحوا كامل imagine كل وحده الله يبارك عندها ثلاثة أربعة تاع دراري، الكار هذيك نعمروها. هنا البنات في ال retour يعني مع الاخر بدا يتخلط شوية البحر في ال retour هنا.